الانتظار. واحد، أعشق اسكندرية، واسكندرية تعشق رائحة البحر، والبحر يعشق فاتنة في الضفاف البعيدة. أعشق اسكندرية، واسكندرية تعشق رائحة البحر، والبحر يعشق فاتنة في الضفاف البعيدة. كل أمسية تتسلل من جانبي، تتجرد من كل أثوابها وتحل غدائرها، ثم تخرج عارية بالشوارع تحت المطر. فإذا بلغت حافة البحر، إذا بلغت حافة البحر، ألقت بفتنتها في سرير التنهد والزرقة، انطرحت في ملاءاته الرغوية وانفتحت تنتظر، وتظل إلى الفجر ممدودة كالنداء ومشدودة كالوتر، وتظل وحيدة. اثنين، قلت لها في الليلة الماطرة: البحر عنكبوت وأنت في شراكه فراشة تموت. فانتصبت في خفقان الريح والأمواج، نهدان من زجاج وجسد من عاج. وانفلتت مبحرة في رحلة المجهول فوق الزبد الممتاج. ناديت ما ردت، صرخت ما ارتدت، ظل صوتي يتلاشى في تلاشيها وراء الموجة الكاسرة. خاسرة خاسرة، إن تنظري في عيني الغريمة الساحرة، أو ترفعي عينيك نحو الماسة التي تزيد الناج. ثلاثة، لفظ البحر أعطاءها في صباح أليم، فرأيت القلوب ورأيت أظافرها الدموية تتلوى على خصلة ذهبية. فحشوت جراحاتها بالرمال وأدفأتها بنبيذ الكروم. وتعيش معي الآن، تعيش معي الآن، ما بيننا حائط من وجوه، بيننا نسمات الغريم. كل أمسية تتسلل في ساعة المد، في الساعة القمرية، تستريح على صخرة الأبدية، تتسمع سخرية الموج من تحت أقدامها، وصفير البواخر راحلة في السواد الحميم. تتصاعد من شفتيها المملحتين رياح السموم، تتساقط أدمعها في سهول، والنجوم الغريقة في القاع تصعد واحدة بعد أخرى، فتلقطها وتعد النجوم في انتظار الحمل القادم.